نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأساتذة الكرام والإخوة الأفاضل وأبناء الطلبة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حديثي اليوم يوم استقلال باكستان. أيها الإخوة، إن الاستقلال الوطني نعمة عظيمة من نعم الله تعالى تستحق الشكر والحرص عليها. وقد قال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أيها الإخوة الكرام، في 14 من شهر أغسطس سنة 1947 نالت باكستان استقلالها بعد تضحيات عظيمة قدمها المسلمون. وقد كان قائد هذه الحركة الزعيم الكبير محمد علي جناح، الذي بذل جهودا كبيرة لإقامة وطن مستقل للمسلمين. لقد أسست باكستان استقلالها على أساس أن يتمكن المسلمون من العيش وفق دينهم وأن يقيموا شعائر الإسلام بحرية وأمان. أيها الأحبة، إن حب الوطن لا يقتصر على رفع الأعلام أو الاحتفال في يوم الاستقلال، بل يكون بالإخلاص والعمل الجاد والمحافظة على الأمن واحترام القوانين وخدمة المجتمع والصدق وأمانة والابتعاد عن الفساد والظلم. أيها الأحبة، إن الطالب الصالح يخدم وطنه بالاجتهاد في طلب العلم وحسن الأخلاق واحترام